اهلا اهلا، السلام عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ توحشتكم بزاف بزاف، والله العظيم توحشت القناة ديالي. صراحة ما عوالاش لا ندير دابا شي فيديو ولا حتى شي حاجه. قلبت القناة ديالي، يعني لقيتها طاحت ليا في المشاهدة بزاف، يعني وضيعتها البنات. راه عامين ونص ما لحت فيها حتى شي حاجه، وقلت صافي غادي نتشجع، يعني واخا ندير عا شي فيديو، واخا عندي الخدمة بزاف بزاف. الصراحة الله هاد ال commande هادي خرجت البنات، كانوا عندي فيها كانوا جوج ديال العراسات، واحد فيه 10 ديال البلاطويات وواحد فيه 26 بلاطو، وزائد واحد ال commande اخر مشى لقلعه مكونه، حتى هو كانت في واحد البوليستيرا، يعني خرجوا في وقت واحد كما تنقولوا. المملحات ديالهم عاوتاني صراحة ما داكشي هو اللي خلاني البنات ما كنساليش القناه، حتى ضاعت ليا بزاف وما بقيتش كنصور فيها، وبزاف ديال التساؤلات كيجيوني: فين غبرتي؟ علاش ما بقيتيش كتصوري؟ كيجوني التعاليق كثيره: فين غبرتي علينا؟ واش ما بقيتيش خدامه؟ لا البنات، انا خدامه البنات، راه غير الخدمة هي اللي ما كتخلينيش انني نصور، ما كيبقاش ليا الوقت، مع راكم عارفين الخدمة وهذا، يعني كتكوني مضغوطه هكا بالوقت، خاص السلعة تمشي لماليها في الوقت ديالها، خاصك ديري خدمة متقونه. داكشي البنات علاش ما بقاش ليا الوقت للقناه. انا الصراحة الله كتعجبني القناة ديالي وبغيت زعما نستمر فيها وبغيت، ولكن غير الوقت البنات هو اللي ما خلانيش انني نستمر، ما تيبقاش ليا الوقت باش نصور. راكم عارفين المونتاج والتصوير وداكشي كيدي الوقت بزاف، داكشي هذا هو السبب الرئيسي. شحال من وحده كتخاصم عليا: قناتك زوينه، كنستافدوا منك، كتعطينا، يعني كنكومونديو من عندك. تيصحابوني واش حبست من الخدمه، ما بقيتش كنخدم. لا البنات، باقي كنخدم، كنشد طلبيات، كنصيفط طلبيات على برا، داخل المغرب، خارج المغرب، فين ما كنتو البنات كنصيفط ليكم. بالنسبة لتماره، بالنسبة للرباط تماره، راه كاين التوصيل البنات حتى لباب الدار. يعني كنشد الطياب، الماكله، انا غادي نحط لكم يعني البساطل في الفيديو ان شاء الله جاي، وغتشوفوا يعني الطياب اللي وليت كنشد البنات العرس من A حتى Z، يعني من العصير ديالو، من الحلوه، من البسطيله ولا الدجاج ولا اللحم، كلشي، يعني العرس هكا complet، من les soirées، من كلشي داكشي. كيف ما كتشوفوا هنايا كانت عندي واحد العرس فيه 26 بلاطو، هذا راه عرس فيه 10 ديال البلاطويات. وهنايا المملحات البنات، كان بالنسبة للعرس الاخر فيه العصير، فيه les soirées، راه غير مع الضغط صافي ما صورتش. ايوا هذا ما كان البنات. كنتمنى والله العظيم كنتمنى تشجعوني، واخا غير هذا الفيديو، اولا تفرجوا ليا في الفيديوهات القدام ديالي باش يطلعوا ليا السوايع، لان السوايع مشاو ليا من القناه، وحتى داك تحقيق الربح ما بقاش عندي. قالوا لك صافي القناه. المهم قلبتها تلقى يعني ما بقاوش فيها الاشهارات، ما بقاوش فيها، يعني القناة كما تنقولوا ماتت، لحقاش ما بقيتش كنحط فيها حتى شي حاجه. وكنتمنى انكم تبارطاجيوها ليا وتدعموني وتفرجوا ليا في الفيديوهات، فين ما لحت شي فيديو كتفرجوا فيه. شكرا لكم بزاف. واللي بغات تكوموندي من عندي، ها هي النمرة ديالي البنات: 06 58 51 42 83. كنتواجد مدينة تمارة في المسيرة 2 حدا صيدلية المغرب العربي. اللي بغات تجي لعندي مرحبا بها، واللي بغات شي commande هي مرحبا بها والف مرحبا، نقادو ليها. وشكرا لكم بزاف البنات، ولا اللي خطيكم، والله الا كتفرحوني ملي كتسولوا عليا، كتدخلوا عندي الواتساب، التعاليق ديالكم: توحشناك، بغيناك ترجعي للقناه. البنات سمحوا لي والله الا غير الخدمة وصافي. هانتوما كما كتشوفوا هنايا كانوا عندي بساط البنات، كما كتشوفوا هنا ديال الحوت، كانوا عندي هنايا 10 ديال، انا راه غير صورت لكم الدجاج وهذا، يعني ما كملتش، كل مرة كنصور لقطة وصافي. كما كتشوفوا الدجاج وبساطة الحوت، هنايا كانوا عندي بساط ديال الدجاج. المهم البنات اللي بغات شي حاجة وليت كنقبط للطبله، ثمن جد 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 مناسب، يعني من الطبلة، من les soirées ديالها، من البسطيله، من الدجاج. حتى بالنسبة للسيدة اللي بغيتي، الا بغيتها تسربي لك كتمشي عندك حتى للدار البنات وكتسربي لك داكشي كامل. كما كتشوفوا هنايا اللحم مزوقه البنات، يعني بالكيوي، بالمشماش، بالبرقوق، يعني شي حاجة زوينة شكلا ومذاقا، يعني على حسابي البنات. حتى بالنسبة يعني الثمن راه كما قلت لكم راه مناسب جدا. وش غنقول لكم البنات، اللي بغات شي حاجة مرحبا بها وتواصل معايا في الواتساب. وشكرا لكم بزاف البنات، والله يخطيكم. شكرا.